السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. ان شاء الله النهارده مع فيديو جديد هنكتب فيه جملة جديدة، وهي جملة اهلا وسهلا. وهنشوف مع بعض كده هنكتبها ازاي واحدة واحدة. بداية كده هنبدأ بحرف الالف. حرف الالف هو عبارة عن واحد كده او شرطة كده عمودية، تمام. ونيجي نعمل حرف اله، عبارة عن نعمل بس 8 صغيرة كده، وبعدين نشدها كده لتحت ناحية اليمين، ونطلع تاني بيها كده اكننا عاملين مثلث كده يعني، بس ايه، ما نقفلوش بقى على طول كده، لا نقفله بدايره كده، نلف دايره كده كده، وبعد كده نمشي بقى على السطر كده بالظبط، وبعد كده نطلع بدوران كده او بلفه بسيطه لطلعه اللام. تبقى طلعه اللام والالف كده، اللام والالف اللي الاتنين متوازيين مع بعض كده. نكتب الهمزه ونلون دي كده، وبعدين نيجي بقى من اللام كده تقريبا مثلا ممكن نصها او فوق شويه عن النص شويه، ونقوم ايه نازلين بلفه كده ناحيه الشمال، وبعدين نقوم عاملين قوس كده ونقفله بنص دايره كده من فوق. دي الحليه بتاعت اللام. وبعدين نعمل التنوين، عباره عن شرطتين كده فوق بعض متوازيين كده. اهم حاجه الاتنين يبقوا متوازيين بالظبط. مع كل بقى الفتحات اللي هنعملها او الكسرات لازم كلهم يبقى في نفس التوازي. نيجي على الواو بنعمل قوس كده على السطر مفتوح لفوق، وبعدين نقفله من فوق كده ب8 كده مفتوحه شويه، وبعدين ننزل كده ونلف كده حته بسيطه كده، ونقوم قافلين دي كده، الحته دي كده قافلينها بدايره كده ملونينها. دي كده حرف الواو. السين على السطر كده نطلع سنه كده بشرطه كده ناحيه اليمين، ونعمل زي مستطيل كده بس من فوق مفتوح، وبعدين ننزل تاني تحت كده على السطر، ونبعد سنه كده بقى ايه يعني نفس المسافه دي بس تقريبا مره ونص كده، ونيجي هنا ونقوم عاملين الشرطه دي كده وماشيين تاني على السطر كده. احنا خلصنا السين. نيجي بقى الحرف اله من على السطر كده، ونعمل فيونكه كده من تحت كده ومن فوق شكل الفيونكه اللي احنا عارفينه، وبعدين نيجي لتحت كده ننزل سنه كده، ونكمل بقى ايه اللفه دي كده نكملها على السطر، تبقى ماشيه على السطر بالظبط. وبعدين نطلع طلعت اللام زي ما عملناها هنا، نطلع كده وننزل برضو تقريبا من التلتين او قرب النص كده، ونفس القصه القوس كده بنص الدايره كده، وبعدين نعمل فوق الواو كده في فتحه، والسين برضو في فوقها فتحه بس بنعملها طويله شويه عشان تبقى زي الحليه كده. طبعا كلهم بيبقوا متوازيين كده. ادي السين برضو تقريبا نفس التوازي على قد ما نقدر يعني. وبعدين نعمل التنوين زي ما عملنا كده في اللام الف الاولانيه بتاعت اهلا، برضو شرطتين متوازيين كده. كده احنا خلصنا كلمه اهلا وسهلا. يا ريت بقى لو نحاول نطبق الكلام اللي احنا خدناه ده، نحاول نكتبها كده واحده واحده، نرجع الفيديو سنه سنه كده ونكتب زي ما احنا كتبنا كده في الفيديو، نكتب حرف حرف كده، وان شاء الله الحرف اللي احنا هنكتبه يعني يثبت في دماغنا ويبقى خلاص هو ده خطنا بعد كده. يا ريت لو عجبك الفيديو تعمل اشتراك في القناه، وتكتب في الكومنتات اي جمله او اي كلمه انت تحب ان احنا نكتبها بعد كده مع بعض، ونشرحها واحده واحده زي ما شرحنا الجمله دي. اشوفكم على خير ان شاء الله الفيديو اللي جاي. السلام عليكم.